بترضي ان شاء الله بتوافقي. شو عليك اذا بترضي بتتجوزي بتكوني جح. ليك ليك كل ما اروح اي مكان يطلوا فيه ويضحكوا، ما بعرف ليش. اذا مو مصدقة افرجيك صورة دحين هلا. في كل مكان. شو هو؟ في كل مكان اروح، مكان عام، okay، في يجي ولد ولا بنت يطلوا فيني ويضحكوا. اذا مو مصدقة افرجيك صورة هلا. ما بعرف شو بهم علي. ليك انا ما بحب الولاد. طيب انا ما احبهم، بس يطلوا فيي ويضحكوا، ما بعرف ليش. شخصيتك محبوبة عند الولاد؟ ما بعرف، وانت تقولي ما تحبيهم، كيف كذا؟ لا انا ما بحبي. والله غريبة، امرك غريب. انت ليه تكون شبح؟ مع انه عندي ولدين، عندي بنت وصبي. لا بتحبيهم ولا بحبوكي، عادي عاقلة. نعم نعم، اقعدي عاقلة. شو طب ليكي بقى من الساعة 6 الصبح يا مخلوقة وانا بس على فرد نق نق نق. طبعا هي ما تسمعني، انا كاتم الصوت انا. هذا اللسلوس ما اعرف من هو. المهم ما علينا منه. تعسل. اوف، انت تركلي. ارجل ايه؟ تركلي واولادك موجودين يا اخي، حرام عليك، بيتعبوا. على فكرة انا قاعدة برا. ايه صح، صدقتك، صوت الاولاد موجودين. الله يعينهم. الله يعينهم. بدي ارجل حتى اروح شو ارفه عن نفسي شوي من بعدي. الله يعين صبايا سوريا كلهم يركلوا، ليش كذا؟ انت ما بترجل؟ عمري 33 ما ولا عمري اركلت، يعني اركلت مرة وبطلتها. عن جد نية ليك. شوف لك شغلة، انا من فترة كنت بدي بطلها. بس ما فيني. ايوه ما في. يعني حاولت، خففتها كثير لهلا، يعني لساتني مخففتها، بس انه وقفتها بالمرة ما فيني. okay انا عارف ليش ما وقفتيها، لان صاحباتك ما شاء الله يركلوا كثير، صح؟ لا مو شغلة صاحبات، ما انا ما بفكر بحدا، يعني اذا شيء انا بدي اياه بدي اعمله بعمله، ما بفكر بحدا او غيري من حدا، بس انا لاني بحبها يعني. okay حبيها عشان بتموتي بعدين.